السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم جبت لكم وصفة المقطفة ولا فداوش ولا vermicelle، كل واحد كيفاش يسميها. هي وصفة تقليدية لأكثر من 80 عام على طريقة عجوزتي. خرجت بنينة حلوة معسلة حميمرة كيما يحب الخاطر. نجوزو مباشرة للوصفة. في قدرة ندير البصل واللحيمات ديالنا، نديرو 5 مغارف تاع زيت، نديرو 2 سنينات توم. هنا دايرة قيس 2 مغارف تاع سمن bien bombé. كم تعرفوا السمن يطلق لنا بنة العراس وريحة العراس في القدرة. هنا دارت قيس نص مغرف صغيرة تاع قهوة تاع فلفل اسود. هنا نديرو حبة جومبو اختياري، نزيدو رشة تاع القرفة. عندنا هنايا ملح حسب الحاجة. نشعلو عليها النار ونخلوها تبدا في التقلية ديالها. هنا كي تبدا تتقلى لنا نزيدو لها الخصان تاع القزبر. الخصان ركزوا لي على الخصان، يطلقوا بنة هايلة. عندنا هنا طوماطيش قيس 3 حبات bombées يكونوا طايبين مليح، نقلعوا لهم كامل العلف هاد كل دخلاني باش ما يطلقوناش القروصيه، ونخلوها تقلى. من بعد نزيدو 2 مغارف كبار تاع tomate concentrée، نخلوها تتقلى لنا مليح. من بعد نروح نزيدو شوية درسه، قيس نص مغرف على حسب انتي ما تحبيها حارة ماشي حارة. هنا من بعد ما تقلاتنا الطوماطيش نروح نديرو قيس مغرف كبيرة تاع عكري ونخلطوها كامل كيما راكم تشوفوا معنا. خلطيها مليح باش كامل دوك المكونات يتخلطوا لنا bien. هنا من بعد ما عطيت لها حقها في التقليه نروح نجيب ريتله تاع ما، ريتله ونص، نديرو حوالي ريتله ونحطو نص على جهة. هنايا البنات زيدوا كمية القزبر. هنا نغلق الكوكوط ونخلو اللحم يدي الطياب تاعو. وهنا نوري لكم à peu près طريقه تقشير القرنون. جاي وشباب لالا القليعيه سماوك حورية، وروحي وروحي كيما انت انا داوي جراحي علاش غضبانه. الله الله حبيبة الحباب صوتي جاي وشباب. ودوكا نرجعو للوصفه تاعنا. نروحو دوكا نضيفو من بعد ما طاب لنا اللحم نضيفو الجلبانه. اللي ما يحبش الجلبانه يدير حميصه، mais هي الوصفة الاصلية بالجلبانه والقرنون. مباشرة بعد ما درنا الجلبانه نزيدو موراها القرنون، فصصناها هكذا باش يطيب لنا، نخلطوها مليح. هنا انتي وما تحبيها ثقيلة ولا خفيفة، انا هنا زدت مرقتها ونخليها طيب على قانيها ونغلق la cocotte ديالنا. ودوكا من بعد ما طاب لي كلش نروحو للمقطفه ولا الفداوج ولا vermicelle. هذه مقطفه تجي مخدومة باليد كما راكم تشوفوا فيها رقيقه بزاف على ال vermicelle العادية. نضيفوها ونخلطوها مليح. هنا ديروا قسم مغرف كبيرة تاع نعناع يابس، ونقطعوا قزبر ونعناع نرميهم فوقها. شوفوا يا البنات كيفاش خرجت، شوفوا داك الوجه كيفاش خرجت لي حميمره. كما تقول لك عجوزتي الشوربة بلا وجه ماهي شوربة، بزاف بنينه، ننصحكم تعتمدوها، بزاف بنينه. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم، وان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها باذن الله. ما عليا غير نقول لكم bye bye، الى فيديو اخر ان شاء الله.